دلوقتي هنتكلم لو عندنا اسيتس عملاق زي منصة البترول، ازاي ابنيها جوه الاسيت مينتنانس مانجر. منصة البترول اللي قدامنا دي زي ما احنا شايفين بتتكون من 26 سب اسيتس. طبعا كل اسيتس ليه اسم وليه مواصفات وليه حيثيات وكده، وعايزين ندخل الليفلز زي ما احنا شايفين. هنشوف احنا ازاي دخلنا الاسيتس ده جوه السيستم، وازاي لو عندنا نفس الاسيتس في مكان تاني نقدر ندبليكيت الاسيتس الكبير دوت مع بس اختلاف اللوكيشن. انا على سبيل المثال ادي هو الاويل درينج ريكس. اوكي، ده المين اسيتس بتاعي، ده الاسيتس بحاله اللي هو الاسم خلاص، ومواصفاته ادي الانترنال اسيتس اي دي بتاعه، ودخل الخدمه امتى، ومين صاحب اللوكيشن المدير بتاعه، واللوكيشن بتاعه فين، وهكذا. اوكي، انا عامل اصلا بحث باللوكيشن ده. اللوكيشن ده اللي هو في رشيد، فانا عندي 23 ليفل. انا لو قلت له وريني الاسيتس نمبر 2 اللي هو المود تانك. المود تانك ده لو احنا فتحناه كده اهو خلاص هيبقى هو رقم 2. يبقى كل ليفل الرقم هو جزء من جوه الاسيتس، وفي الديسكريبشنز بتاعه، وفي الاي دي الخاص بيه، وفي نفس المكان طبعا، ونفس المدير المسؤول عنه. اوكي، وبيقول لي ان ده البيرنت بتاعه، يبقى الاسيتس الكبير ده هو البيرنت كل السب اسيتس، هو اسمه الاويل درينجلز. بنفس المشكله ادي ابص الاقي انا ليفل 2 ليفل 3 ليفل 4، يبقى كل ليفل من الليفلز ده اسيتس وليه ترتيب. يعني ده مثلا اسمه الاتش او اس اي، وبرده بقيه بقيه التفاصيل. طبعا اقدر بقى كل سب اسيتس احط له الكوست بتاعه وانا اشتريته امتى وكل هذه الاشياء اهو خلاص. لو عايز اشوف الكلام ده انا لسته، شوف الليفلز دي كلها ليست، ما عليا غير اني انا اقول له والله وديني المين منيو او وديني الليست. خلاص ادي بيقول لي خلاص هو ده هو ده الاسيتس بتاعنا اللي هو في اللوكيشن 87. تمام، ودي الليفلز بتاعتنا نقدر نتفرج عليها من اول ليفل 16 وانزل تحت لغايه لغايه الليفلز كلها. اوكي، طيب افرض انا حابب ان يبقى عندي لوكيشن جديد وابني فيها نفس الاسيتس دي، ما اقعدش انا اقرر. كل اللي عليا اني انا اروح الى اللوكيشنز ريكوردز، اجي هنا كده اقول له انا والله عايز اللوكيشنز ريكورد. اوكي، وبعدين اقول له انا عايز نيو ريكورد، فهو عمل لي خلاص النيو ريكورد الكود بتاع اللوكيشن ده. وبعدين هسميه انا هنا ريت سي بوينت 5 او بوينت 8، يبقى اللوكيشن اللي انا احط فيه الاسيتس الجديد دوت هو ريت سي بوينت 8. طبعا بحط التفاصيل عن اللوكيشن ده، احط مثلا الادريس، مين اللي مسؤول، المانجر نيم هنسميه مثلا علي احمد زكي. اوكي، واحط بقى كل التفاصيل بتاعت المدير ده هو فين والكلام ده كله. بعد ما بنيت اللوكيشن ديت اللي هبني فيها الاسيتس الميجا اسيت الكبير، ما عليا غير اني اروح المين منيو، وبعدين ارجع تاني اروح الى الاسيتس ليست. اوكي، واجي هنا احط الاي دي الجديد بتاع اللوكيشن اللي هو في حالتنا كان 7/9. برضو عشان اتاكد، عشان انا هروح هنا اللوكيشن ريكورد، عايز اتاكد خلاص هي 7/9 فعلا. عايز اتاكد ان انا الاسيتس الجديد ده الميجا اسيتس عايز ابني في اللوكيشن 7/9، وارجع تاني في اللوكيشن ليست. كل اللي عليا اني انا
الاسيتس ليست. كل عليا ان انا هاجي هنا احط النيو لوكيشن بتاعتي اللي انا عايز ابني زيها، اقول له 7 9 خلاص. وبعدين عندي انا بوتوم كده اقول له اد مالتي اسيتس ليفل. اول ما بعمل كده هو خلاص اوتوماتيك بينقل كل الاسيتس دي بتفاصيله بالليفلز المختلفه الى النيو ايه، الى النيو لوكيشن. عايز اعرف الكلام ده ازاي؟ اجي هنا اقول له فايند، تمام، واجي اقول له انا عايز اللوكيشن الجديد اللي هو 7 9. اول لما اقول له بيرفورم هبص الاقي عندي كام؟ عندي 23 ايتم اتبنوا بنفس الترتيب، ادي ليفل 1 ليفل 2 ليفل 3 اهو، كلهم بنفس الترتيب اتبنوا خلاص. بقى عندي بنيت الاسيتس الكبير دوت في اللوكيشن الجديد. لو انا عايز اعرف الاسيتس اللي هو اسمه اويل ريجز ده عندي كم مره جوه السيستم، كم مره جوه اللوكيشن، ما انا في الفايند مود، تمام، واقول له والله انا عايز الاسيتس نيم اللي اسمه الفلاني، وبعدين بقول له فبيقول لي ده موجود 6 مرات، موجود 6 مرات، وادي الديفرنت لوكيشنز بتاعي، تمام. ودي فكره سريعه ازاي نقدر نريبيلد ميجا اسيتس جوه المينتنس اسيت مانجر.